ثلاثيات مباراة: النواعير 73 90، الوحدة، دور نصف النهائي Final Four. جديد. المباراة الثانية. الحبش كمان بيشوف الهلب، الكرة على ال corner، بلال 3 points، بلال قاطع على ال corner، الوحدة، احمد على محاولة الرد، بيقدر يرد كمان احمد حبش، حلول لفريق بيقدر يرد كمان حبش، الحلول بتيجي عند بلال قاصي، 3 points، مرة يمين مرة يسار، الثاني بلال، مرة ثانية كمان بورجن بيرد ولا لا؟ بيقدر يرد كمان، يجي بورجن على الرد، ثلاثية للنوع، مش قادر كمان يستفاد منها اليوم نادي الوحدة، اجي على الشوط 3 points، اجي على الشوط والأروع جديد عم يطلب كمان داريوس على الشوط، بياخذ التسديد جديد كمان جوي بياخذ التسديد، switching defense بيستفادوا من هذا الشيء نادي الوحدة حاليا كمان ب 3 points، بيستفادوا من هذا الشيء كمان انه يسجل باللقطة الماضية من جديد كمان الرد الوحداوي 3 points، ايجي انجلش عم يطلبها، ايجي انجلش عنده فرصة على 3 points، ثلاثيته الرابعة بال game عم يقدر يسجلها جوي. اذا عم يطلب طابة اي جي، ثلاثيته الخامسة 3 points، ثلاثيته الخامسة اي جي عم يطلبها، ثلاثية من جديد، تسديد 3 points، ثلاثية من جديد على التسديد، وتماما كانت نسبته ممتازة. وحاليا كمان نادي النواعير بعبد الله ديب باول مشارك وصلت عنده الكره من جديد كمان عبد الله على الشوط، ثلاثيته الثانية عم يقدر يسجل عبد الله، ممتاز. عنده فرصة، عنده تسديد، ثلاثية 3 points، اذا ثلاثية كريس طابة برا كمان open shot، ثلاثية 3 points، ثلاثية كريس.